بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الروتين النهاردة بقى من البيت، هنروق مع بعض وهنعمل أكل وهيبقى يوم كده طويل وسريع، وإن شاء الله هتخلص مع بعضينا. اذكروا الله ذكرا كثيرا يا حبايب قلبي، وصلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلاة تفرج بها الهموم وتفرج بها الكروب وتفك بها العقد إن شاء الله. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، هالروق بقى والدنيا كان مكركبة والعيال، اخش انام واسيبهم اقوم الاقي الدنيا، يعني مش عارفة اقولك ايه بجد. الاقي الدنيا صعبة جدا. زي ما انتوا شايفين الدفايات مرمية والمخدات مرمية والهدوم مرمية والدنيا كلها مكركبة. ده روتين تحفيز يا حبايب قلبي من الساعة 6 الصبح. هنبدأ الأول نروق الشقة المكركبة دي، عشان ايه؟ أعصابها تهدى وأحس إن الدنيا هادية حواليا. حبايب قلبي، هنبدأ نروق الشقة وبعد كده هنخش على المطبخ، نشوف هنعمل لهم غدا ايه النهاردة ان شاء الله. يا ريت يا حبايب قلبي ما تنسونيش في لايك جميل من ايدكم الحلوة، ما تنسونيش في كومنت كده، ربنا يكبر بخاطركم. واللي ما اشتركش في القناة يا ريت يشرفني وينورني ويشترك في القناة، ونبقى نكبر مع بعضينا كده، ونبقى عيلة حلوة كده مع بعضينا على اليوتيوب. حبايب قلبي، القناة من غيركم ملهاش أي قيمة ولا لها أي عازة، فياريت يا حبايب قلبي، ياريت يا حبايب قلبي، فضلا من حضراتكم وليس أمرا مني، تعملوا لي لايك، تعملوا لي كومنت. اللي أول مرة يشرفني في قناتي هيشرفني وهينورني وهيبقى فوق دماغي إن شاء الله. وهنكبر بيكم وليكم، وربنا يا حبايب قلبي دي ما يحرمنيش منكم أبدا، ودمنا كده وعلى طول مع بعضنا يا رب. هنروق بقى الشقة وخلصنا الصالة وهنخش على أوضة النوم نروقها، وعايزين ندردش كده مع بعضنا شوية كده. خلاص خلص 2022. كل سنة وانتوا طيبين، وكل سنة وانتوا بألف خير وألف صحة وألف سعادة. ويا رب السنة الجديدة تكون سنة كده خير وسعيدة كده وبخيت على الناس كلها يا رب، وعلى الأمة كلها. اللي محققش حلمه في 2022 ربنا يكرمه يا رب ويحقق حلمه في 2023. ربنا يشفي مرضانا ومرضى المسلمين يا رب أجمعين. ربنا يرحم موتانا وموتى المسلمين يا رب أجمعين. ربنا يقضي ديننا ودين كل مدين يا رب العالمين، وحقق حلم كل من نفسه وأنه يحقق حاجة، ونجح أولادنا وأولادكم يا رب. أمنوا حبايب قلب على الدعاء وقولوا أمين، لعل وعسى تكون ساعة استجابة. 2023 دخلت، مش عارفين ايه اللي هيحصل. 2022 مشيت بقى بحلوها وبمرها وبزنقتها وبفرحها. في حاجات كتير حصلت في 2022، حاجات حلوة وحاجات صعبة، وظروف جت على الناس، وأنا من ضمن ظروف صعبة جدا جدا. دي يا حبايب قلبي هنبدأ نجهز الغدا، هنعمل كرنباية وهنعمل محشي بتنجان وهنعمل بفتيك، وممكن نعمل مش عارفة بقى نعمل فراخ. أنا عندي الحاجات دي الحمد لله بفضل الله في التلاجة، ولسه مش عارفين الدنيا هتمشي ازاي. المهم حبايب قلبي، 2022 كانت حلوة على ناس وكانت صعبة على ناس، فالحمد لله عدت، وأيام بتعدي وأيام بتمر بحلوها وبمرها وبفرحها وبحزنها، والحمد لله على كل حال. أهم حاجة الرضا يا حبايب قلبي، أهم حاجة الرضا. ربنا يجعلنا من عباده الذي يرضى عنهم. قولوا أمين يا حبايب قلبي. ف2023 مش عارفين الدنيا ايه اللي هتمشي فيها بقى. اللهم بلغنا رمضان
اللهم بلغنا رمضان غير فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. خلاص بقى الشهر الجاي إن شاء الله هيهل رجب. كل سنة وأنتم ألف صحة وألف سلامة، ودايما كده وسط أهلكم وأولادكم وحبايبكم يا رب. ويكون رمضان كده شهر كده يخش بالخير والبركة علينا وعليكم وعلى كل المسلمين، آمين يا رب العالمين. غلاء الأسعار يا حبايب قلبي. بص يا حبايب قلبي، لما تقطعي الحتة الناشفة دي وكرنباية قبل ما تتسلق مش هتاخد معاكي مكان في الحلة انتوا بتسلقي، وهتبقى حلوة وجميلة. بعد ما تيجي تقطعيها هتبقى سلسة معاكي. غلاء الأسعار يا حبايب قلبي، طبعا الدنيا كلها في أي مكان شايف غلاء الأسعار في كل السلع، مش في خضار ولا بقوليات ولا في كل حاجة. تبقى معاكي ال100 جنيه دلوقتي يا حبايب قلبي بقت عاملة زي 10 جنيه بالظبط، وال1000 جنيه بقت عاملة زي 100 جنيه بالظبط. تبقى معاكي ال1000 جنيه مش عارفة تجيبي بيها ايه، من كتر الحاجات اللي مطلوبة منك ومن كتر الحاجات اللي انت عايزة تجيبيها، مش عارفة تجيبي بيها ايه ولا ايه ولا ايه بالظبط. ادعي يا حبايب قلبي ربنا يرحمنا من الغلاء والبلاء اللي احنا فيه يا رب. يا رب ارحمنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين من الغلاء يا رب، والأسعار تنزل والسلع تنزل يا رب. قولوا آمين يا حبايب قلبي، قولوا آمين. بجد يا حبيبتي، يا ريت لو معاكي أي مبلغ، أي مبلغ أيا يكون، ما تستهتريش بالمبلغ اللي معاكي. إن شاء الله ولو 100 جنيه تجيبي بيهم 2 كيلو وراك، وتغسليهم غسلة حلوة وتنقعيهم بالليمون والخل وتظبطيهم وبعد كده تشطفيهم وتكيسيهم وتحطيهم في الفريزر. لو انتي مش بس معلش بقى هنا المعلقة اتزحلقت من قصاد اختها خلت المحشي وقع. الحمد لله خير. فياريت يا حبيبتي تجيبي ان شاء الله 2 كيلو وراك تحطيهم في الفريزر، تجيبي كيلو كبد وقوانص، تجيبي كيلو بانيه، تجيبي ازازة زيت، تجيبي رز، مكرونة بأي مبلغ. مش شرط يبقى معاكي مبلغ كبير وتنزلي تجيبي كمية كبيرة وتنزلي تجيبي كل حاجة. لا، أي مبلغ ايدك تمسكه، أي مبلغ ايدك تقدر عليه تطوله، يكون طبعا بعد دفع دروس العيال، بعد طلبات البيت اللي انت بتبقي مستعجلة عليها. بجد حبايب قلبي لما تجيبوا الحاجات دي وتفرزوها، على ما يجي رمضان ان شاء الله ربنا يبلغنا واياكم رمضان. على ما يجي رمضان تبصي كده في التلاجة عندك او في الفريزر بتاع التلاجة، هتلاقي نفسك يعني ايه فرزتي كام حاجة كده. ازازة زيت كده تكوني مستلمة التموين ولا حاجة، تمسكيها كده بعد التموين بتاعك، يعني حتى لو 4 ازايز، لو ازازتين شيلي واحدة واستعملي واحدة. شيلي يعني اعتبري نفسك ان انت خدتي واحدة بس، اعتبري ان لو انت هتاخدي 3 اعتبري نفسك ان انت خدتي 2 بس وتشيلي واحدة. على ما يجي رمضان تحسي تلاقي نفسك عاملة 2 3 ازايز زيت، عاملة لك بتاع كيلو فاصوليا، عاملة لك بتاع 5 6 كيلو رز، عاملة لك بتاع 2 كيلو شعرية. هاتيهم يا حبايب قلبي وقسميهم كده ايه في اكياس صغيرة، بحيث تبقى الكيس اللي تسحبيه تستعمليه مرة واحدة. تجيبي لك حبة قوطة كده، بتبقى في قوطة عند بتوع الخضار، بتبقى من ما برص قفاص القوطة على بعضيهم، بتبقى القوطة اللي من فوق ايه فيها عفصة بسيطة كده بس مش بايظة، بتبقى سليمة وبتبقى حمرا على فكرة. ومعلومة يا ريت في بعض الناس أكيد عارفاها، لما تجيبي قوطة وتعمليها صلصة سواء صلصة محشي أو أي صلصة، نقي القوطة اللي تكون طرية ما تكونش ناشفة. القوطة لما تكون طرية شوية وتكون من بره حمرا، تضمني من جوه 100 إن قلبها أحمر. إنما القوطة الجامدة حتى لو من بره حمرا، هتفتحيها من جوه هتلاقي قلبها أخضر أو قلبها مبيض. فدي طبعا في الصلصة بتبقى الصلصة مبيضة، بتبقى شكلها ايه مش قد كده. انا لما بجيب بنقي القوطة الطرية، القوطة الطرية بضمن انها قلبها بيبقى احمر من جوه. واحنا يا حبايب قلبي زي ما قلت لكم قبل كده ان احنا بنشتغل في
في الخضار بقى وشغل الفول والمطاعم والكلام ده. فأنا طبعا الحمد لله بفضل الله متوفر عندي الخضار باستمرار في البيت. بصي حبيبة قلبي معلومة، معلش يعني أكيد طبعا الكل في ناس اللي عارفاها أكيد. لما تيجي تقطعي البصلة ما تقطعيش من الذرة بتاعتها من فوق، وخصوصا لما تكوني هتخرطها على ايدك، تقطعيها من الديل بتاعها من تحت. الفكرة في كده ايه؟ الفكرة في كده انك لما تيجي تخرطيها هتلاقي الذرة بتاعتها من تحت قافشة في البصلة كلها. البصلة كلها ما تروحش وتيجي معاكي، وتبص تلاقي الايه بعد ما بتشرشريها كده تبص تلاقي بتطير يمين وشمال منك، انما الراس بتاعتها من تحت بتبقى ماسكاها وحجمها لحد لحد ما تخلصي البصلة كلها. لكن لما تعملي العكس على ما توصلي للجنب التاني بتاعها تبص تلاقي البصلة اتفرولت منك وعملت في ايدك كده يمين وشمال، مش عارفة تتحكمي فيها لما توصلي لآخر البصلة. وهصد ابصه لغايه ما تخلصي يا صدقوني يا حبايب قلبي. انا لما بعمل صلصه، انا كنت الاول بعمل الصلصه، انا عندي صلصه بفضل الله والله ومفرزاها في الثلاجه. ده هنا بفتيك طلعته من الفريزر وكنت متبلاه وحاطه في الفريزر، طلعته بقى وحطيته في ميه علشان يفك. بس عندي الصلصه كنت بعمل الصلصه بتاعه المحشي دي وبعملها بالبصل وبالقوطه وبحط لها ملح بس وبفرزها. لما اجي اطلعها بغليها وبحط لها بقى التوابل بتاعتها، الكمون، ولو عايزة محتاجة ملح تاني بنظبطها بقى في التوابل بتاعة المحشي. بس اكتشفت ان انا لما بعمل المحشي، لما بعمل الخلطة طازة، وخصوصا لما بقطع البصلة على ايدي زي ما انتوا شايفين وبعملها طازة، البصلة لما بعملها على ايدي وبشوحها في الزيت كده بيبقى لها طعم، بيبقى لها طعم على اللي انت مخزناه في الفريزر. سبحان الله، طازة طازة ايا يكون طبعا. ف زي ما بقول لكم كده يا حبايبي، انا بدأت اعمل كده. انا بدأت اعمل ايه؟ بدأت اخزن اللي ايده طوله، اللي ايده طوله. او انا يعني لازم احسس نفسي ان انا مش مستغنية عنه، ان انا مستغنية عنه في البيت، او حتى لو انا عايزاه ما مدش ايدي عليه كأنه مش موجود عندي في البيت. اذا استنزت ماشي، 2 كيلو رز ماشي. وريتكم قبل كده يا حبايب قلبي المشتريات اللي انا اشتريتها دي بحاول بقدر الامكان ان انا ما اقربش عليها، حتى لو باخد منها ما بكترش، باخد كمية بسيطة. الاول كنا بنعمل الرز كان العيال بقى تفضل تتنك، اللي بياكل واللي ما بياكلش. بنعمل في حلة رز دلوقتي يعني احنا بسم الله ما شاء الله 7 افراد، بنعمل حبة رز لو شفتيهم الحلة لو شفتيها تقولي يعني انتوا بيكفوكم حبة الرز اللي في الحلة دول. بس الحمد لله وبفضل الله، بص يعني انا ببقى مبسوطة جدا لما الرز اللي انا عاملاه كله يتاكل والحلة اغسلها قبل ما انام. الاول كنت بعمل، كانت الحلة برضو والله مش كبيرة، بس بقى كان بيزيد منها بتاع طبق كبير. احيانا بقى في اللي دلوقتي ما بياكلش الرز فبطلت اكتر، بقول بعمل الحبة القليلين ويخلصوا احسن ما اكتر ويزيد ويدلق ويترمي، وساعتها الواحد بيزعل على الحاجات دي. وطبعا دلوقتي حبايبي في غلاء الأسعار ده لازم تحاولي تلمي ايدك على قد ما تقدري، على قد ما تقدري تلمي ايدك في كل حاجة، اعملي حاجة على القد بالظبط. وصدقوني يا حبايب قلبي لو عملتوا الحاجة على القد واتاكلت الحاجة كلها بتبقي مبسوطة بيها جدا، على الأقل تحسي ان انت حللتي فلوسها. لما الحاجة بتاكل وبتخلص، لما تعمليها وتتاكل كلها وبتخلص، انا ببقى مبسوطة جدا جدا وفرحانة جدا جدا بالحاجة اللي خلصت. الا بقى الحاجة لما تزيد والحاجة لما تبقى بايتة، انا لما الحاجة بتبقى بايتة برضو يا حبايب قلبي انا مش هكدب عليكم واقول لكم برميها، لا طبعا انا ما برميهاش استحالة. لو في اكل طبعا طبيخ ولا طبيخ احمر مسبك ولا حبة ملوخية ولا حبة بامية بنسخنهم تاني يوم بيبقى جنبهم الاكل. حرام اوعي ترمي اي حاجة، لو ما كلوهاش العيال كلها انتوا ككبار، لو العيال اتنكت عليها وما كلتهاش كلها انتوا ككبار.
العيال دلوقتي عايزة حاجات خفيفة، عايزة حاجات اللي هي النواشف، عايزة كل يوم حاجة جديدة. انما احنا ككبار بناكل الحاجة وبياكلوا والله هما معانا برضو. ممكن الطبيخ بيقعد كده يومين بناكل فيه. لازم يا حبايب قلبي لازم نعمل كده عشان كل يوم جديد، عشان كل يوم أكل جديد، كل يوم مصاريف جديدة. ودلوقتي أقل أكلة عشان تنزلي تجيبيها من السوق هتكلفك 100 جنيه. دي وجبة يوم واحد. دي أقل حاجة الناس اللي بتمشي على قديها وبتتحايل على المعيشة. أقل حاجة 100 جنيه دلوقتي. طب هجيب منين أنا أو غيري كل يوم 100 جنيه؟ وعلشان بقى تبقى عاملة محشي زي كده وجايبة فراخ وعاملة جنبهم حبة ملوخية وحبة مخلل ومش عارفة ايه، هتعدي 150 جنيه. برضه هتعدي 150 جنيه طبعا في الأسعار دي. دلوقتي عشان تروحي تجيبي 4 وراك أو 5 وراك هيقولك ب100 جنيه. عشان تروحي تجيبي فرخة على بعضها هيقولك برضه ب100 جنيه. ودي برضه تبقى بالنسبة للفراخ هتبقى يوم واحد. مفيش حاجة بتبات دلوقتي اللي عنده عيلين 3. بجيب الوراك وبقسم الورك 2، بعمل الدبوس لوحده وبعمل الفخدة لوحدها وبدي ده نايب لوحده وده نايب لوحده. طب هنعمل ايه؟ لازم نتحايل يا حبايب قلبي ونتماشى نتماشى حسب الظروف اللي احنا بقينا فيها دلوقتي. الناس دلوقتي بقت في ظروف يعني ايه. ربنا يعيننا جميعا يا رب وربنا يساعدنا جميعا يا رب. طبعا مدارس ودروس وتدفعي فلوس دروس وتدفعي مدارس واكل وشرب، والعيال عايزه اكل هي ورايحه المدارس وعايزه مصاريف هي ورايحه الدرس. يعني بصي من ضغط. بصي يا حبايب قلبي الكولومبية بصي بعد ما قطعت العصاية بتاعتها هي ونية الدنيا سهلة معاك ازاي. وتمسكيها تطبقيها بصي بصي الورقة ما شاء الله عليها بصي تلف على طول بقى وتقطع. فالدنيا صعبة يا حبايب قلبي بجد. واللي معاه عيلين 3 ربنا يعينه ويكون في عونه يا رب. آه والإيجارات والمية والنور دلوقتي كل حاجة بقت الطاقة مش الطاقة 2 لأ الطاقة 10 و20 بقى بجد. يعني ايه ربنا يعافينا ويرحمنا يا رب من الغلاء اللي احنا فيه ده اهو. يا رب. يا رب تكون سنة 2023 تكون سنة سعيدة كده علينا وعليكم وعلى كل الناس يا رب في أي مكان. وفرحنا بولادكم وفرحكم بولادكم يا رب. فرحنا بولادنا وفرحكم بولادكم يا رب. هنا بقى يا حبايب قلبي هنخلص تقطيع الكرنباية وهنظبطها كده مع بعض. بس مش عايزة اطول عليكم الفيديو والله يا حبايب قلبي. بحاول بقدر الامكان الم الدنيا عشان الفيديو ما يطولش عليكم. احنا كده بنعمل في الصلصة هندبل البصلة وبعد كده هننزل عليها بشفشق القوطة ونكملها وبعدين كده ان شاء الله نرجع مع بعض تاني. حبايب قلبي انا بحاول اغير لكم في الفيديوهات. بحاول ما يبقاش فيديو تصوير اسواق بس بيبقى فيديو روتين في البيت كده. طبعا كلكم بسم الله ما شاء الله ما فيش حد خايب دلوقتي ما فيش حد بخايب. حتى لو في واحدة ما بتعرفش تعمل اي اكل ولا حاجة التلفزيون والنت بسم الله ما شاء الله خلى كل الستات اساتذة في بيوتهم. بس الروتين ده يا حبايب قلبي روتين تشجيعي مع بعضينا. احنا ادينا بنشجع بعضينا وادينا بنتكلم مع بعضينا وادينا بنرفع من روحنا المعنوية مع بعض وبنهون على انفسنا لان مش لاقيين حد يهون علينا. احنا لازم نهون على انفسنا ولازم نقعد كده ونتكلم مع بعض. ويا سلام لو كتبتولي في الكومنتات وتفاعلتوا معايا في الكومنتات بجد هتحسسوني بالراحة وهتحسسوني ان تعبي ما بيروحش. تحسسوني ان انتوا موجودين معايا. يعني انا بكلمكم وانا حاسه ان انا عارفاكم وحاسه ان انا شايفاكم. نفسي تتفاعلوا معايا في الكومنتات. نفسي نتكلم مع بعضنا في الكومنتات. يا ريت لو اول مره تشوف الفيديو وتشرفيني تلفي لفه في القناه كده لعل وعسى المحتوى يعجب حضرتك.
وبحاول بقدر. بص حبايب قلب الخضرة، احنا طبعا كل يوم الخضرة عندنا، كل يوم كل يوم الخضرة طازة، لازم نجيب كل يوم الخضرة طازة كده. آه الخيار طازة، البتنجان طازة، فربنا يوسع علينا وإياكم يا حبايب قلبي. بس احنا كل يوم حاجة طازة، لأن طبعا زي ما قلت لكم قبل كده ظروف الشغل عندنا، فكل يوم عندنا حاجات جديدة لازم تيجي ونجهزها ونظبطها لتاني يوم. آه هنغسل حبة الخضرة ونسيبهم يصفوا بقى من المية، على ما ايه، على ما الصلصة بتاعتنا تتسبك وتجهز ان شاء الله. حبايب قلبي، لو اللبس دلوقتي جميل جدا، جميل جدا والله. اللبس دلوقتي تنزلي الأولاد والحضرتك، يعني لبس جميل جدا جدا في المحلات. يجي العيد مش هتلاقي الحاجات الحلوة دي، مش عارفة سبحان الله. دلوقتي اللبس جميل وحلو أوي، يجي العيد رمضان، تنزلي عشان تجيبي اللبس أول رمضان أو قبل أو العشر الأوائل في رمضان، مش هتلاقي اللبس الحلو ده. فياريت لو معاكي فلوس أو معاكي جمعية عاملاها. بصوا حبايب قلبي، لو انتوا أهليكم، انتوا سلايفك، انتوا واخواتك، انتوا ولاد عمك، انتوا ولاد خالك، يعني ايه، القريبين، لو في حد من جيرانك ماشي، اعملوا جمعية مع بعضكم زي نظام تحويش، مش نظام جمعية، نظام تحويش. كل 10 أيام، كل 15 يوم تقبضيها. يعني ممكن كل يوم 20 جنيه تشيليها. لو ظروفك تسمح انك كل يوم تدفعي 50 جنيه، كل يوم تدفعي 50 جنيه. لو ظروفك تسمح كل يوم 10 جنيه، كل يوم 10 جنيه. لو كل يوم 10 جنيه وكل 15 يوم هتجمع معك المبلغ على 10 تنفار. تعملوا جمعية نظام تحويش، في خلال 3 شهور تخلص، كل واحدة تقبضها فيكم. المحشي حبايب قلبي لفيناه هنا اهو، وقسمته نصين، عشان طبعا المحشي لما بيبات ما بيبقاش حلو زي الأول. هناك جبنا كوسة وبتنجان وفلفل وعملناهم، بس مش عارفة النور بقاله كام يوم كده بيقطع عندنا كتير جدا،